أشعر بأن بطني يؤلمني، أو ربما أنا حامل بطفل. إن بطني يؤلمني جداً. آمل ألا أكون حاملة بطفل. أنا آمل أن تكون نتيجة الحمل إيجابية. الآن سأقوم بفعل هذا الاختبار لكي أعرف. الآن سوف أفعل هذا وأنتظر قليلاً وسأعرف النتيجة. أنا آمل أن تكون النتيجة سلبية. حسناً، حان الوقت الآن. أنت تقيدني الآن من دون فائدة. أنت دائما تقومين بسرقة المنتجات من الأماكن التجارية. أنا لم أكن أقصد سرقة أي منتج هناك، وعلى أي حال أنا حامل ويحق لي ما أريد. متى سوف يأتي زوجها كي يأخذها من هنا كما يجري دائما؟ اتركني. حبيبتي، أنت هنا مجدداً؟ كيفن، أرجوك قل له أن يفك قيودي. ولا تطلب هذا حتى. لكن أرجوك، لدينا موعد مع طبيبتها الخاصة، من فضلك دعها تذهب الآن رجاءً. أنا لا أعلم. يا له من شرطي مزعج. لكننا بحاجة لهذا، اقبل من فضلك. حسناً، لكن بعد الموعد مباشرة قوموا بالعودة إلى قسم الشرطة. نحن سوف نفعل كل شيء تقوله لنا. هيا اذهبي. وأخيراً هذا. إلى متى هذه المرأة ستبقى مزعجة هكذا؟ يا طفلي العزيز، العصير سيكون مفيداً لك من أجل صحتك. أمك ستعتني بك دائماً أيها الصغير. مرحباً حبيبتي. ها قد جاء والدك المستقبلي. حبيبتي، هيا استعدي، بعد قليل لدينا موعد مع طبيبك. بالتأكيد، مع هذا الحمل أنا حقاً أنسى كل شيء. لا بأس بهذا أبداً، هيا دعينا نذهب. انتظرت هذا طويلاً. سينتهي هذا اليوم. قريباً سأذهب للمنزل لأقوم بتناول الطعام وأشعر بالراحة. من الجيد أنك ما زلت هنا أيتها الطبيبة. كنت آمل ألا يأتي أي شخص آخر هذا اليوم. مرحباً بكم. رجاءً، أنا أريد أن يكون لزوجتي أفضل غرفة للولادة هنا. نعم من فضلك. غرفة كبار الشخصيات. نعم، نحن لدينا مكان واحد. نعم، سوف أقوم بالولادة في أكثر الظروف راحة. نعم، إذا تفضلوا واجلسوا قليلاً وسأبحث في المواعيد التي يمكن أن تلدي فيها. أجل من فضلك. حسناً، نحن لدينا موعد لك في... مرحباً أيها الطبيبة. مرحباً بكم. هل قمتم بحجز موعد قبل المجيء إلى هذا المركز؟ نعم، ونحن نملك قسيمة بهذا. ولكن نحن وصلنا أولاً. انتظري قليلاً وسوف أقوم بمساعدتهم، وبعد ذلك سوف نكمل الإجراءات. وما طلبكم؟ نحن بحاجة إلى أن يولد طفلنا في أفضل الظروف الموجودة في المستشفى. أجل؟ نعم، مكان واحد وأنتما 2. ماذا سنفعل؟ كيف ماذا؟ سيكون المكان لزوجتي أنا. لا، لزوجتي. سأدفع مالاً إضافياً لهذا. أنا سوف أدفع لك أكثر. إذن كفى، أنا الشخص الذي يقرر بهذا الشأن. الفتاة التي سوف تلد قبل الفتاة الأخرى هي التي ستحصل على المكان. وكيف سوف نعرف هذا؟ لقد نسيت أن أعطيكم المفاتيح. ولما هذا؟ هذه مفاتيح المنزل، سوف تعيشون سوياً. من تلد قبل الأخرى ستحصل على الجناح الأفضل هنا. إنها فكرة رائعة. نعم، أنا مع ذلك أيضاً. لكن أنا لا أفضل العيش مع أي أحد. لذا هيا أمسكوا المفاتيح وقرروا بأنفسكم. شكراً لك. وأخيراً قمت بحل هذا، والآن يمكنني العودة إلى المنزل وأنا مرتاحة البال. في القريب جداً أنا سوف أصبح أم، ولذا علي أن أتعلم كيف أعد الحليب. للقيام بذلك نحتاج لزجاجة خاصة للأطفال، وحليب وماء فاتر، والشيء الرئيسي هو أن يكون صحياً.
إذن لقد نجحت في صناعته. إن طفلي ستكون صحته جيدة بهذا الغذاء الصحي. وماذا تفعلين أنت في المطبخ؟ أنا أتعلم كيفية إعداد الحليب من أجل طفلي. وأنا أريد هذا. لتخرجي من هنا. هيا اخرجي من هنا فوراً. لكن أنا لن أزعجك أبداً، أعدك. هل تعانين من مشاكل في السمع؟ قلت لك اخرجي بسرعة. حسناً، سأخرج. يا لهذه المرأة، هي تقف وتتجادل معي بكل وقاحة. حسناً، ماذا أعدت لنا هنا في هذه الزجاجة؟ إن طفلي سوف يتناول طعاماً عصرياً بالتأكيد. سأضيف لهذا بعضاً من الرقائق وبعضاً من الفلفل، سوف يصبح أفضل. بالفعل هو أفضل بكثير. كم أصبح لون الحليب هو أسود، وطفلي يحب اللون الأسود. يمتلك صفات والدته كلها. أنا بالتأكيد أفضل وأروع أم في العالم كله. ما هذه الفوضى كلها؟ يجب علي أن أرتب هذا المكان. يجب أن أنظف كل شيء من أجل مارتن، ويجب أن أحضر الطعام. كم أنا زوجة جيدة جداً. أوه حبيبتي، أنا لا أصدق أن هذا اليوم قد انتهى. كان عملي شاق جداً هذا اليوم. إذن أنا سوف أقوم لك بتدليك لترتاح. لا، فأنت غالباً متعبة أيضاً. لكن هذا أفضل شيء أقدمه من أجل زوجي. أوه، أنت أفضل امرأة وأفضل زوجة على الإطلاق. وأنا أملك أفضل زوج في هذا العالم. إذن نحن أسعد عائلة في العالم كله. كم أن هذا المقطع مضحك بالنسبة لي. يجب أن أري هذا المقطع بسرعة لزوجي كيفن. مرحباً. كيفن، انظر بسرعة إلى المقطع. ليس لدي الوقت للمقاطع، فأنا متعب جداً. ولماذا تصرخ؟ هل تعتقد بأنني مسترخية؟ حسناً، لا تغضبي. أنا في الواقع أحمل في بطني طفلنا نحن الاثنان. أجل، أنا لم أعد متعباً أبداً. إذن حسناً، اسمعي الآن. أنا بحاجة جداً إلى مسند للقدمين. فيوليتا، طلب آخر؟ هذا لأجل راحة طفلنا. ما الذي لم أقم بفعله حتى الآن من أجل زوجتي الحبيبة ومن أجل طفلي؟ أنا أشعر بالراحة جداً عند قيامك بهذا. أنا أشعر بالتعب الشديد. أنا أشعر بالسعادة عندما أقوم بإطعام طفلي طعام صحي. متى سيقوم النادل بإحضار وجبتي الصحية؟ إذن أنا لا أفهم، هل أنت تقومين باللحاق بي؟ أنا أتيت إلى هذا المكان أولاً. حسناً، أنا جائعة جداً، لذلك أنا سأضطر إلى الجلوس معك. نعم، أرجوك أن تجلسي معي لنتناول الطعام سوياً. أريد منك ألا تتحدثي معي، سئمت منك. يا فتاة، ها هي وجبتك. الرائحة لذيذة جداً وشهية. خضروات طازجة لأجل طفلك الصغير. يبدو إنها لذيذة. كم أنه مقرف. أستطيع طلب الشطائر؟ نعم يمكنك. هل هذا طلبك الأخير؟ نعم، وبسرعة أيتها النادلة. أنا لا أفهم، هل ستقومين بإطعام طفلك الصغير الشطائر؟ إن هذا ليس من شأنك أبداً. كما تريدين. قد أصبحت جاهزة، الشطيرة خاصتك. ما هذا الذي قمت بإحضاره لي الآن؟ كان يجب عليك أن تخمني جيداً ما قد أريده بالضبط. بإمكانك إيضاح طلبك أكثر. إذن هيا أحضري لي بعضاً من الحلويات. إن هذه الشطيرة لا تعجبني أبداً. للأسف. لما لم تطلبي الحلويات من البداية؟ ولما تصرفتِ هكذا؟ هذه الفتاة طيبة ولطيفة. إن هذا هو عملها. هذه الحلويات خاصتك. إن هذا الآن سيكون أفضل بكثير. إن
هذا الخليط مثير للاشمئزاز جداً. من الجيد أنني لست حامل. لقد حان الوقت لكي أتناولها كلها. نعم، إنه طفل تعيس. هيا هيا أسرع، هيا أركض. وأخيرا ذهبت فيوليتا وأستطيع الجلوس بهدوء وأقوم بألعاب الفيديو أيضا. مرحبا يا صديقي. أوه، لماذا أنت لست برفقة زوجتك الحامل؟ ذهبت إلى المقهى، لقد اشتقت إليها كثيرا. مفهوم. زوجتي لطيفة جدا بالفعل. أنت محظوظ، لكن زوجتي حسناً لا أريد أن أتحدث عنها. هل يمكننا أن نلعب معاً؟ أنا لم ألعب مطلقا بألعاب الفيديو. هل هذا مزاح؟ لا أبدا، فأنا لا أحب ذلك. سيكون هذا ممتعاً، أنا أعدك بذلك. كما تريد، سأجرب الأمر. انظر جيداً وتعلم. أجل، سأجرب هذا. إن هذا ممتع حقا. يا طفلي، الآن أمك سوف تقرأ لك عن التاريخ في الهواء اللطيف. أريدك أن تكون بصحة جيدة وطفل ذكي جداً وجميل أيضاً. اسمعني جيداً، إن سكان بلدنا عددهم إذن يا صغير، هذه هي الحفلة الأولى لك برفقة والدتك، وهذا الملهى الليلي المفضل لدي، لذا دعنا نتسكع معاً. ياهو! عندما ألدك سوف تصبح مثل والدتك، محباً للحفلات. كم أنا سعيدة لأنني سأربي طفلي ليكون مثل أمه. هوهو! فيوليتا، ماذا تفعلين أنت هنا؟ كيفن، مرحباً. أظن أنني قد قمت بطرح سؤال عليك الآن. ماذا أفعل؟ أنا أرتاح وأقوم بالرقص. لكن الطبيبة قد حذرتك من الذهاب إلى الحفلات الصاخبة. أعدك ألا أتأخر أبداً. وعلي أن أظهر لطفلي كيف تقوم والدته بقضاء وقتها. هيا بسرعة إلى المنزل. لكن يا كيفن، أنا حتماً سوف أتولى أمر اهتمامي بطفلنا المستقبلي وبك أيضاً. لكنني أنا أريد أن أبقى هنا. هكذا؟ إذن أنا راحل الآن. لا تذهب، انتظرني. سئمت كثيراً من هذا الحمل. كيفن، أنا لا أستطيع اللحاق بك بهذه السرعة، هذا صعب. حسناً، هيا لنذهب. أنا بانتظار طفلنا أو طفلتنا. أنا أيضاً دائماً أتخيل كم أنه سيكون طفل صغير يشبه أمه. لا، أباه. أوه، يبدو أن شخصاً ما قد أتى. سأفتح الباب. لا، اجلس، بل أنا سأفتحه. يا لها من زوجة صالحة ولطيفة. أتساءل من جاء إلينا الآن. نحن لم ندعو أحداً إلى هذا المنزل. مرحباً، إن هذا الطرد من أجلك. لكن أنا لم أطلب شيئاً من أي متجر أو بائع في هذه المدينة. بحسب فهمي للأمر أن هذا يتعلق بالطفل. أجل، ربما هذا. ودعني الآن. عزيزي، لقد وصل في هذه اللحظة شيئاً يخص طفلنا. حقاً؟ دعينا نرى ما به بسرعة. نعم، هيا. هذا رائع. هذه هي الأشياء التي كنت أريدها. كما أنها لطيفة. نعم، أنا أريد أن أرى طفلنا بهذا الثوب في أسرع وقت ممكن. وأنا. حسناً، ماذا لدينا هنا أيضاً؟ إن هذا لطيف جداً. نظراً لأن المتجر لا يحتوي على ملابس مناسبة تليق بطفلي الجميل، سأصنعها أنا. يجب أن يكون شيئاً طفولياً ورائعاً جداً. حسناً، حان الوقت لنبدأ. سنرسم رسمة أولية. هكذا هكذا، وأنا سوف أقوم بقصه. وبعد ذلك سأضيف عليه هذه الإكسسوارات الجميلة. قد حصلنا على قميص جميل وصغير لطفلي.
يا لها من صالة ألعاب رياضية جميلة. ابتعدي، وأنا أريد أن أرى كل شيء هنا. كم أنك مزعجة. إن هذا رائع. لا بأس يا طفلي، الآن سوف نقوم بتمارين اليوغا. لكن اليوغا هي رياضة مملة جدا. لكنها جيدة جدا من أجل سلامة الجنين. أنت ذكية. بشكل عام أنا سأفعل ما يحلو لي فقط، هل تفهمي ذلك؟ حسناً، إنها مجنونة. لكن أنا سوف أقوم برفع هذه الأثقال. انتظري، كلا، أنت ستقومين بإيذاء طفلك بهذا الشكل. يا لك من امرأة مزعجة، أنا سأفعل ما أراه مناسباً، هل تفهمين؟ أوه يا لهذا الطفل المسكين. على كل حال أنا بنفسي أعلم ما هو الأفضل. نعم، إن طفلي يمتلك الحظ لأن والدته ليست فيوليتا. كل شيء أصبح سيئاً الآن. أنا لم أعد أحب أي شيء هنا. وهذه الأريكة أيضاً لم تعد مريحة كما كانت. حبيبتي، لما أنت حزينة؟ أنا أبكي لكنني لا أعلم ما هو السبب. إن هذا يحدث، إنه من ضمن تأثيرات الحمل السلبية. اهدئي قليلاً. أنا لا أستطيع. ولكنني أنا بجانبك. لكن يبدو لي أن لا أحداً يحبني في هذا العالم كله. ولكن ما الذي تقولينه الآن؟ إذن انتظري قليلاً. حسناً، إن مارتن رحل والآن بقيت بمفردي. حبيبتي، إن هذه الزهور الجميلة هي فقط من أجلك. إن هذه الزهور من أجلي؟ أجل، تفضلي. يا لها من زهور جميلة، أشكرك. لقد ابتسمت وأخيراً. نعم، وكل هذه السعادة بفضل حبيبي. أوه، على ما أعتقد أنني قد أحسنت التصرف. أنا أملك زهورا جميلة. أنا سئمت من كل شيء حقاً. أريد أن أحطم كل الأطباق في هذا المنزل. هل كنت أتوهم أنك قلت أنك تريدين أن تحطمي الأشياء؟ نعم، أنا أريد. حبيبتي، لماذا تفعلين ذلك؟ لا شيء، أنا حامل وأستطيع فعل هذا. حبيبتي، لا يمكنك فعل ذلك. اصمت وإلا سأكسره. عزيزتي، انتظري لحظة وسأعود في الحال. أنا أتساءل إلى أين هو ذهب؟ إن هذه الأزهار من أجل أجمل امرأة في العالم. ولما أحتاج للزهور ذات الرائحة الكريهة؟ هل حقا كريهة؟ أنا لا أحب الأزهار أبداً، يجب أن تعلم هذا. لكنني حاولت بشدة. انتظري، أنا أملك شيئاً آخر من أجلك. انظري، إنها الحلوى المفضلة لديك. أنا سوف أتقيأ من منظرها. هيا ابعدها عني الآن. لا أستطيع إرضاءك بأي شكل. لكنك رجل لا يعرف كيف يستطيع التقليل من حزن زوجته الحامل. فيوليتا، لا تغضبي من فضلك. أنت تستفزني كثيراً. كل شيء إلا هذا. هذا كله لأنك لا تستطيع تربية زوجتك ولا تحبني أيضاً. أرجوك فيوليتا. أنا سئمت من هذه الحياة كلها، ولا أريد أن أتناول الطعام حتى. الآن سوف أقضي وقتاً ممتعاً. إيفن؟ مارتن، لا تنظر إلي هكذا أرجوك. يا رجل، قل لي ما الذي حدث؟ أنت قل لي، ما الذي تفعله هنا؟ أتيت لتناول الطعام. حسناً، لماذا أنت تبكي؟ إنها فيوليتا، مهما فعلت من أجلها تبقى غاضبة جداً. أنا أفهم هذا جيداً. إنها تقلبات مزاجية مزعجة وسيئة أيضاً. لكن هي سرعان ما ستلد طفلاً صغيراً لك، هذا رائع جداً. أنا فقط أريد أن أعيش بسلام، هل تفهمني؟ حسناً، أعتقد أنك بحاجة إلى الهدوء قليلاً. خذ، اشرب هذا المخفوق واسترخي قليلاً. من الجيد لقاؤنا معاً في هذه الفترة. هذا صحيح، وأنا سأكون لك صديقاً حقيقياً. وأنا يا طفلي، لماذا أنت تدفعني طوال هذا الليل؟ أنت تؤلم أمك جداً بهذه الطريقة.
ماذا أفعل لتهدأ قليلاً؟ أنت أصبحت ثقيلاً وأنا لا أستطيع تحملك. من الواضح أنك ستأتي في القريب. بالضبط. سأقيم لك حفلة روك رائعة لكي تعتاد على الحفلات الصاخبة تلك. أوه، يتحرك على الإيقاع على الفور. تبين أنه طفلي. يا صغيري، أنت تدفعني بشكل لطيف جدا، ولكن أمك تشعر بأنها ليست بخير أبدا. ماذا علي أن أفعل لكي لا تستمر بالحركة هذه؟ بالضبط، أنا سأغني من أجلك بعضاً من أغاني الأطفال اللطيفة جداً. اهدأ يا طفلي، اهدأ، أنا أحبك جداً. حسناً، أين هو مارتن؟ لقد وعدني في هذا الصباح بمفاجأة. أنا وطفلنا في انتظارك يا حبيبي. حبيبتي، هل أنت مستعدة؟ مارتن، وأخيراً عدت إلى المنزل. أجل، أنا قد اشتريت من أجلك. ماذا؟ هيا أرني من فضلك. انظري، إنها كعكتك المفضلة. مرحى، أنت أفضل رجل على الإطلاق. هيا أعطني هذا. كم أحبك عندما تكوني سعيدة. أنا لدي فراشات في معدتي. أنا أخشى منهم. حبيبي، ما الذي حدث لك؟ لا تقلق يا زوجي، سوف أساعدك الآن. شيء غريب يحدث هنا. حسناً، إن هذه الرقائق تشعرني بالحر الشديد. أين الماء؟ أوه، عصير! الآن سأقوم بشربها كلها. أوه، فيوليتا؟ من شرب العصير الخاص بي؟ إن هذه لك، لم أكن أعلم. والآن ما الذي يجب علي أن أشربه؟ أنا أشعر بالأسف لأنك لا تفهمني أبداً. حبيبتي، لا تغضبي. كيفن، أنا مستعدة كي أسيء التصرف هذه اللحظة. أوه. بسرعة إلى المتجر للحصول على العصير. لديك دقيقتان فقط. سأعود حالاً. أنا بانتظارك. لا، أنا سوف أذهب إلى المتجر المفضل لأرى ما هي المنتجات الجديدة في المتجر. أوه، مارتن، إلى أين أنت ذاهب الآن؟ الآن سنذهب أنا وسوزي إلى المتجر. أليس المتجر نفسه القريب من منزلنا؟ نعم، إنه هو. لماذا؟ أوه لا، لقد فسد كل شيء. ما الذي حدث معك؟ كيف سأشرح لك هذا؟ أنا وزوجتي فيوليتا ذاهبان إلى هناك أيضاً. إذن وليكن. أنت تعلم بأن زوجتي فيوليتا لا تعجب بسوزي أبداً. نعم بالضبط، يجب علينا القيام بشيء ما حتى لا يروا بعضهم. نعم، هذه فكرة جيدة، لكن كيف؟ نعم، أنا لم أفكر في طريقة. أوه، أستطيع أن أجعل فيوليتا تتأخر لغاية عودتكم للمنزل، ما رأيك؟ نعم، إنها فكرة جيدة. استمتعوا بوقتكم جيداً. نعم، أشكرك يا رجل. من الجيد أنني وكيف متفقان. في المتجر يوجد أشياء لطيفة جداً من أجل الصغار. لدينا هنا قسم خاص من أجل أطفالنا، وقسم آخر خصيصاً للكبار. من الجيد أنني قمت بترك المقهى القديم وقمت بفتح متجر خاص للألبسة. حبيبتي، تفضلي، هنا يوجد كل شيء نريده. ماذا سأختار؟ أوه، يوجد ملابس للأطفال أيضاً. حبيبتي، أنت تشترين دائما ملابس لأجل طفلنا المستقبلي. ربما عليك شراء شيء لنفسك الآن. لا، أنا أفضل الآن أن أشتري من أجل طفلنا. كما تريدين، أنت ستكونين أماً رائعة. نعم، إنني أعلم. أوه، إن الآباء المستقبليين يبدون سعداء جداً. يا فيوليتا، هذا حسناً، توقفي. ماذا حدث؟ يا إلهي يا مارتن، اعتقدت أنك قد انتهيت. لم أعلم أننا سوف نتأخر باختيار الملابس. هيا ابعد فيوليتا قليلاً. حسناً حصل؟ حبيبتي، لقد نسينا النقود.
حبيبتي، هل ستتأخرين؟ لا، سآخذ هذا وهذا. يا فتاة، هل يمكنك أن تحسبي ثمنهم؟ إذا سمحت لي أن أجمعهما لكما. حسابكما $100. بالطبع. مارتن، هيا ادفع لها. بالطبع يا حبيبتي. لقد سررت جدا بلقائكم. ونحن سررنا بلقائك. والآن وداعاً. شكراً لك يا عزيزي على قدومك. يا لهما من زوجان رائعان جدا. الآن بإمكانك أن تدخلي. كان بإمكانك العودة إلى المنزل لتجلب النقود وكنت سأنتظرك. لا بأس بهذا، أنا فقط أردت أن أتجول معك. حسناً، أنا يجب علي أن أشتري شيئاً جديداً لنفسي. فتاة أخرى حامل تأتي لزيارتنا اليوم. حسناً. أشعر بأن وجهها مألوف إلى حد ما. فليكن. فيوليتا، هل بإمكاننا أن نحصل على شيء لطفلنا من هنا؟ لما هذا؟ الطفل لم يلد بعد، لكن أنا أحتاج شيئاً جديداً. انظر إلى هذا الزي. انظر لهذا. حسناً، افعلي ما يحلو لك. إذن سأخذه، لكن ماذا أيضاً؟ أجل، هيا اجري. هدف. ووهو. إن ألعاب الفيديو هي أفضل شيء ابتكرته البشرية. هيا اركض. يا صديقي، هيا. من الجيد أنني قد وجدتك. صاحبي، هل لديك أمر عاجل؟ لدي لعبة. نعم، إنه أمر هام. سألعب معك لاحقاً إذا قمت بالاستماع إلي. هل أنت جاد؟ حسناً، أنا أنصت. لقد وجدت شيئاً في المنزل لا يصدق. وماذا؟ هيا أخبرني، ما هو ذلك الشيء؟ دعنا نقيم حفلة خاصة لمعرفة جنس المولود. وما هي هذه الحفلة؟ صديقي، إنها خاصة لمعرفة جنس طفلنا. ولما هذا؟ يمكن للطبيبة أن تقول لنا عن هذا؟ أنت لا تفهمني، سيكون الأمر مثيراً. أجل، أفهمك. بشكل عام، إن هذه الحفلات عصرية جداً. أنا لا أعلم. هيا قل لي نعم أرجوك. وماذا لو تشاجرت فتياتنا هناك مجدداً؟ لن يتشاجرن، أنا وأنت هناك. حسناً، أنا موافق. هيا. هذا جيد، إن التنظيم علي. هاي، ألن تلعب معي؟ إنه حقاً غريب. لا بأس، دعه يفعل ذلك إن كان يحبه. والآن أنا علي أن أربح بهذه اللعبة. أجل، هيا. إذن من هو التالي؟ مرحباً يا طبيبة، جئنا إليك من أجل المراجعة. حسناً، اسمك هو سوزي؟ هذا موجود هنا. تفضلي واجلسي كي نبدأ بالإجراءات. مارتن، أنا قلقة جداً. ستكون الأمور بخير، هيا. إذن اجلسي وأنا سأقوم بتحضير كل شيء من أجل الفحص الطبي. آسف يا طبيبة، لقد تأخرنا قليلاً. كل هذا بسبب إهمالك. هل أنتم أتيتم مرة أخرى في الوقت نفسه؟ أجل. حسناً، إذن فيوليتا تفضلي واجلسي على الكرسي. إنني لا أطيق هذه الطبيبة. إذن الآن سوف نقوم بمعرفة ما هو جنس أطفالكم القادمون. لا، توقفي. لماذا لا يا حبيبي؟ ماذا هناك؟ دعينا نكتب جنس المولود على قطعة من الورق. ولما نفعل هذا؟ أنا وكيفن نرغب في إقامة حفلة نكشف فيها عن جنس الطفل. نعم، إنها حفلة لجنس المولود. رائع. أنا لم أسمع عن هذه الحفلة من قبل. نعم، لتفعلوا ما يحلو لكم، لكن أنا سوف أتحقق الآن من صحة طفل كل منكما. هيا قولي لي. انتظري لحظة فقط لأفحص جيداً. يمكنني أن أقول لكم أنه لديكم طفل جيد. حقاً إن هذا رائع. إذن وماذا بشأن طفلي أنا؟ الآن سوف أقوم أنا بالفحص عن طفلك. حسناً، بإمكانك أن تكوني أكثر حذراً. نعم بالطبع، أنا سأريك كل شيء. حسناً. لدي شعور كبير بأن طفلك يقوم بحفلة هناك الآن. على الفور اتضح بأنه يشبهني. أجل، إذن سوف أراك لاحقاً عزيزتي. بإمكانك الذهاب. مع السلامة الآن. مع السلامة. خذ
كل شيء اختفى. لا أريد أي شيء آخر. لا أريد المزيد من الحفلات. حبيبتي اهدئي رجاء. هل تتخيل هذا؟ إن هذا كابوس. كل شيء بخير، لا داعي للصراخ. ما الذي يجب علي أن أفعله؟ حبيبتي لا تغضبي، لا داعي للغضب. كيف هذا؟ وأنا لا أستطيع أن أرتدي فستاني الجميل الذي اخترته بنفسي. لأن بطنك أصبح حجمه كبيراً، طبيعي جداً. كيفن، هيا اصمت، هيا بسرعة. لا، لن أصمت أبداً. أنا أحبك جداً مع بطنك الكبير. على أي حال علي أن أشتري شيئاً مشرقاً ولامعاً من أجل الحفلة. أنا أشعر بالتعب. ربما لن أدخل في هذا الثوب أيضاً. أنت تبدين جميلة جداً وبكل شيء. إن هذا الحمل يفسد لي حياتي. من الجيد أن الرجل لا يحمل بطفل أبداً. لكن أنا سأضع أحمر الشفاه. هذا يليق بك وتبدين جميلة به. كيفن، اصمت بسرعة. من الصعب جداً أن أتعامل مع امرأة حامل. وأخيراً سنقيم حفلة معرفة جنس المولود. إن مارتن فكر بشيء رائع جداً. يا حبيبتي، هل أنت مستعدة؟ مارتن، سوف أضع أحمر الشفاه بسرعة الآن وسنذهب. لكنك ذاهبة إلى حفلة لمعرفة جنس طفلنا. ليكن؟ كنت أعتقد أنك سترتدين شيئاً أفضل. مارتن، أنت تعلم أنني أحب الملابس المريحة جداً والقليل من الزينة. ولما هذا؟ إن هذا اللباس الفضفاض لا يزعج طفلنا. لقد اشتقت إليك جداً كما كنت قبل الحمل. أنا أفهم هذا، لكن لا أستطيع أن أرتدي حذاء عال. لا مشكلة، أنا سأنتظر هنا حتى تلد الطفل. اتفقنا، لذا انتظرني بضع دقائق وسوف أكون جاهزة. موافق. الآن أصبح كل شيء جاهز هنا. أنا لم أفهم أبداً كيف ستقوم فتياتنا باكتشاف جنس المولود بعد. هل هو طفل أم طفلة؟ كيفن، في داخل هذه الكعكة ورقة تحمل الجواب. إن هذه فكرة رائعة حقاً. بالتأكيد لم يتبقى إلا مجيء الفتيات. أجل، في أي لحظة من الممكن أن تأتي. فيوليتا، هل تستطيعين الرؤية بهذا؟ لا، ولكن إذا قمت بالاقتراب مني أكثر سوف ألقنك درساً لن تنسيه. ها هن قد أتوا. أهلاً يا فتيات. هل أنتن جاهزات للمفاجأة؟ نعم. اخلعوا هذا عن أعيننا بسرعة. انتظرنا لحظة. كم هذا المكان جميل، شكراً لكم يا رفاق. نحن نعلم هذا. كيفن، هل يمكنك خلع قناعي بدلاً من الوقوف؟ لقد نسيت. تفضلنا إلى الصالة. كيفن، أنت تعلم أنني لا أفضل تلك الأجواء اللطيفة. حقيقة لست أنا من نظمت هذا. انظري إلى هذه الطاولة. لا أصدق، يوجد هنا كعكة سوداء. أجل، وهناك قطعة من الورق بها جنس مولودنا. هذا مثير للاهتمام. مارتن، بدا لي أن كيفن قال أننا سنكتشف جنس طفلنا من خلال هذه الكعكة. صحيح، أنا هو صاحب الفكرة. وهذه هي الكعكات المفضلة لديك وبلونك المفضل أيضاً. يا لك من رجل رائع جداً. هيا، لا أريد أن تتحدثوا، أريد أن أعرف ما هو جنس طفلي الصغير. إذن هيا تناولوا تلك الحلوى. 3 2 1. مرحى. إذن لقد حان دوري الآن. يا سوزي، ماذا هناك؟ نحن لدينا فتاة. فيوليتا، على الأقل لم ننجب فتاة. لا، لدينا صبي كما أردنا بالضبط. رائع. يا أصحاب، أشعر بأن بطني يؤلمني. سوزي، ربما هذا بسبب الحماس الزائد لهذه الحفلة. لا مارتن، يبدو أنني سأنجب. ماذا؟ كيف؟ لا تسأل يا مارتن. كيفن، ماذا سنفعل الآن؟ فأنا أشعر بأن بطني يؤلمني أيضاً. فيوليتا، لا داعي لهذا، لن يصدقك أحد. كيفن، أنا أقول لك الحقيقة. كيف حدث هذا؟ أنا لست مستعداً لهذا بعد. إن هذا يحدث عندما لا تكون مستعداً، هل تفهمني؟ ماذا أفعل؟ ماذا أفعل الآن؟ كيفن، نحن يجب علينا أن نأخذه إلى المستشفى. نعم يا رجل، دعنا نذهب بسرعة. ماذا سأفعل؟ سألت.
إذن يا فتيات كيف حالكن؟ سالت أيها الرجال كفوا عن إزعاجنا قليلا. لكننا بحاجة لمعرفة أي شيء. كل شيء يبدو جيدا. يا مارتن علينا الانتظار فقط. إلى متى هذا؟ لم أكن أعتقد أن الولادة تستغرق وقتا. نحن بالفعل لا نعرف شيء. ما هذا؟ هل هذا صوت أطفالنا؟ على ما يبدو نعم. هل أنتم مستعدان من أجل رؤية الأطفال الصغار؟ نحن مستعدان. وأخيراً هذا. حسناً، لقد فعلت كل ما بوسعي وأنتم أكملوا الباقي الآن. حبيبتي أرني ابنتنا هيا. انظر يا حبيبي، إنها لطيفة جدا. أوه نعم، إنها تشبهك. فيوليتا، هل يمكنني أن أرى ابننا؟ هذا هو ابننا مثل أمه بالضبط، انظر إليه. أصبحت أسعد إنسان في العالم كله. وأنا مرحبا.